على بالي كامل بلي القراية راهي قربت، ف today is the beach vlog. Hello guys، اليوم راح نشارككم vlog تاع البحر، وراني بزاف مستريسيه باش نولو نقراو. وما على باليش الا نتوما بديتو بالاجواء تاعكم، شريتو قش ما شريتوش. Voilà، فنبداها لكم مع الصباح كي كنا رايحين، وكنت بزاف متحمسة. من بعد رحنا نفطروا وقررنا باش نختاروا نفطروا ونتفرجوا على هاد ال view اللي كان في منتهى الجمال. حرفيا guys، نتوما تاكلوا وتشوفوا هاد ال view، يعني روعة روعة بزاف. ال view كان شباب والبحر كان طابلة حرفيا، يعني هدوء تام وواحد الأجواء لا توصف الصراحة، perfect. ننصحكم بزاف، يعني كي تروحوا للبحر الا كان تقدروا روحوا تفطروا وتتفرجوا على ال view تاع البحر، روعة. من بعد هنا بدينا، فيا جابونا salade، جابونا شوربة، مهم des sauces. وريتكم بلي راني juste قدام البحر، حرفيا راحة نفسية. بعد هنا جابونا les frites كيما راكم تشوفوا، وزادونا كل واحد عنده ال plat تاع الدجاج تاعو. فانا كانوا مازال ما جابوش، ايا كنت كل نصور تاعهم. وهذا هو الطبق الرئيسي، مشويات كما راكم تشوفوا، خفاف وبنان. وهذه هي guys. من بعد رحنا كملنا الحمد لله، رحنا ركبنا في اللوطو نروحو باش نشوفوا الوجهة تاعنا الموالية، باش نروحو دوكا directement للبحر. كنت بزاف متحمسة. وهنا كنا وصلنا للبحر اللي كنا اختاريناه الموجود في ولاية وهران. Voilà، وهنا كنت وصلت البحر، قاعدة نصور لكم شوية، وكنت دخلت اول مرة معكم. البحر كان شوية بارد بصح ماشي بزاف، غير شوية هكا. رحت بديت نعوم وصورت لكم بزاف des poses هايلين، واللي ما شافش les poses يروح يشوفهم. Voilà، بدا هاد النهار كان نهار الجمعة، كنت متوقعة غاشي اكتر، mais الغاشي ما كانش هذيك الدرجة بزاف. بعد هنا شوية تبناج، جبنا هاد الشيبس، كليناه. Voilà، شوية تبناج. بعد هنا درنا les madeleines، فهادو les madeleines خرجوا جدد، انا دقتهم عادي ما همش واو. وهنايا قاعدة نديرلكم شوية هكا للموجه، وشاركتكم حرفيا اجوائي كاملة اللي تصرات، وكنت نحاول نصور لكم كل حاجة. انا ماشي من هذاك النوع اللي نصور في البحر، انا كي نروح البحر نبغي غير نعوم. بيا من بعديكا هنايا كنا ça y est كملت الرحلة تاعي وكملنا و c'est bon. وهذا هو ال vlog تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. هنا كنا نستناهم يجوا يدونا، وهذا مكان. حبكم، bye.